السلام، شاركت معكم اليوم خرجتنا انا ومالي الدار، مشينا خرجنا لواحد البلاصه زوينة والله الا واعرة كتحمق. البلاصة هذه كنصح بها اي واحد يجي ليها، يجي بغداه ولا يجي بكاسكروط ويجي يجلس فيها، كدوزي احسن نهار والله العظيم الا النفسية كترتاح. ايوا هنا اختي راه حنا وصلنا، بديت كنفرش، انا كنفرش البلاصة فين غادي نجلسوا. في الاول فاش وصلنا لقينا الضايه، هاد البلاصة سميتها كنقولها الضايه ولكن هي سميتها عند هبه. ايوا فاش وصلنا يا اختي لقيناها ما عمراش بزاف، لقيناها خاوية مازال ما عمراش. وصلنا حنا مع ديك الجوج يمكن هكاك، لقيناها ما عمراش. هي فوقاش كتكون عامرة بزاف، هي نهار كيكون السبت والحد ما تلقايش فين تجلسي، ولكن حنا مشينا بالاربع قلنا راه زعما راه ما غاديش تكون ما تكونش عامرة، ولكن في الاول فاش مشينا لقينا غير شي ناس قلال. ايوا في العشية غير جات ديك الثلاثة ما شاء الله، بداو الناس كلشي كيجي ليها، كلشي كيجيب، كاين اللي جايب غداة، كاين اللي كيجيب كسكسو، كاين اللي جايب دايرين الرفيسه جايبينها، كاين اللي جايب كيدير تمايا عاد كيشوي، كاين اللي كيطيب مسمن، كل واحد شنو كيجي يدير هنايا. وبالخصوص اللي عنده هكايا طوموبيلتو راه كيجيب كلشي حتى لتمايا، كلشي قريب صافي كطيبي وكتاكلي. ايوا حنا اختي جبنا كلشي، جينا غير على رجلينا، هزينا داكشي اللي قدينا عليه وصافي، عليها راه ما كثرناش كلشي. المهم هنايا جبنا واحد الطويجين وجبنا الخبز، جبنا كسكروت ديالنا، جبنا كلشي ديالنا هنايا. وهنايا الانسان ماشي كيخرج على ود الماكلة، ولكن كيخرج غير باش يبدل النفسية ويرتاح شوية. والله العظيم داكشي اللي جبتيه ملي كتخرجي شي طبيعة بحال هكا، داكشي اللي جبتيه كتاكليه كيف ما بغى يكون كتاكليه. المهم جينا، المهم هي تخرجي انت والعائلة وتكون خرجه مجموعة وكترتاحي فيها وكتبدلي كتبدلي الجو ديال الدار والحيوطه وكلشي. ايوا هنا راه حنا تجمعنا يا اختي كنضربوا في هاد الطويجين هذا، واخا طويجين صغير ولكن بنين، جا بنين وزوين. ايوا كلينا. وهنايا القطوطه تابعينا فيما مشينا شمو ريحه الطاجين تبارك الله ما شاء الله، القطوطه كاملين تجمعوا علينا، حتى هما كلاو داكشي اللي قسم ليهم الله معانا، كناكلو وكنعطيوهم. ايوا هنايا صافي راه حنايا كملنا تغدينا وسالينا، كنجمعوا ديك البلاصة. هاد البلاصة جات صافي الشمس وصلات لينا لهاد البلاصة هادي، وكنبدلوا البلاصة نزيدوا شوية حيت جينا تحت واحد الشجرة تبارك الله كبيرة فيها الظل. ايوا هنايا صافي من بعد ما تغدينا بدات الشمس كتوصل لينا، وهنايا بدلنا البلاصة، كحزنا شي شوية الجهة ديال الظل. هاد البلاصة كلها شجر، كلها ما البلاصة فين ما مشيتي كتحمق. ايوا هنا اختي القطوطه باقيين كيدوروا بينا، راه كثارين، راه وحدين اخرين في جهة اخرى، غير كاينين الناس ما بغيتش نصور. وتا هما هاد القطوطه هادو يا اختي ماشي كياكلوا اي حاجة، راه فاش كنا كنعطيوهم الخبز هكايا فيه الماكلة كنفزقوا لهم في الطاجين ونعطيوهم راه كياكلوه. وهنايا فاش بقى لنا غير الخبز كنرميو لهم الخبز، ما بغاش ياكلوا الخبز، كيشموه ويخليوه. ايوا يا اختي تا هما كيبغيو شي حاجة اللي ما كيبغيوش، المهم الخبز يكون هكاك ما فيه والو، خصهم ضروري الخبز يكون فيه شي حاجة. ايوا صافي المهم تغدينا، شبعنا، ارتاحينا. ايوا نضنا كنضربوا دورات عاوتاني كندورو ما شاء الله. هاد البلاصة فين ما دزتي فيها كاين الماء، هادشي اللي كيحمق في هاد البلاصة هادي، الجهة فين ما دزتي تلقاي فيها الماء ما شاء الله، اي بلاصة درنا ليها كاين فيها الماء. ايوا انا صورت لكم هاد البلاصة بوحديتها، هاد الشلال بوحديتو، كل جهة كتلقايها بوحدها. هادي كتشربي منها، ديري منها كلشي، كيجيو الناس كيحطين الغرارف كيشربوا، اللي بغى يشرب كيشرب. واحد الماء تبارك الله ما شاء الله كيحمق، ومع طاحت الشتا بزاف زاد الماء كتار وزاد الطبيعة زيانت، والخضوره كتحمق. المهم بنادم كيخرج كيبدل النفسية، وهذه هي الوقيته ديال الخروج في هذا الربيع، هذه هي الوقيته ديال الخروج فاش بنادم كيستغل شوية الوقت، كيخرج من الدار كيمشي يخضر عويناتو، كيمشي تبارك الله ما شاء الله. هنا راه حنا كنا طالعين، مالين الدار راهم سابقيني وطالعين مع هاد الدروج راهم فين غاديين، وانا تليت كنصور. صراحة الطبيعة كتحمق، حتى كيفاش قادو هادشي زوين، فهمتي؟ حتى كيفاش هاد الدروج طالع منا والماء هابط منا، والورد كاين الورد اللي هما زارعين، وكاين عاوتاني كاين الربيع اللي نايض بوحديتو في هاد الشتا هادي. ايوا هذا عاوتاني راه دروج اخر، خلينا داك الدروج الاولى اللي كنت كنصور لكم، حنا طالعين في الدروج اخر. اللي ما عندوش طوموبيل راه كيطلع مع الدروج، اللي بغى يمشي مع الطريق كيمشي مع ديك الطريق الاخرى اللي يعني ال chantier حتى كدوري في واحد الدورة. غير حنا بغينا ندوزو هنايا مع الدروج، كاين ما يتشاف وكاين داكشي، داك الديكورات وداكشي. الا طلعتي من هنا ولا مشيتي مع ال chantier نيشان، كتمشي نيشان مع ال chantier كتدخل في ديك البلاصة، ديك الضايه. ايوا هنايا اختي استغلينا حنا الفرصه، واخا كانت الشمس ولكن كان الجو كيحمق، كان الجو زوين. طلعنا استغلينا الفرصة ودزنا باش نشوفوا يعني الديكورات، نشوفوا المناظر. هاد البلاصة البنات راها كتحمق وكنصح بها اي واحد كيبغي يخرج. المهم النواحي ديال مكناس، المهم مكناس والنواحي اللي بغى يخرج ويمتع عويناتو ويخرج وليداتو يلعبوا كلشي، هذه هي البلاصة اللي غنصحها به. كتحمق هاد البلاصة هذه، ماشي زعما هي كتحمق من الطبيعة وصافي، راه فيها الطبيعة وهما عطينا واحد الديكورات، قدوها بواحد الديكورات واعرين. وانتي عاوتاني هاد البلاصة تبارك الله ما شاء الله، شوفي الماء كيفاش خارج دابا. هاد الماء راه داير كل جهة مدورين ليه الماء. واش غنقول لكم، راه واخا نعيا ما نوصف لكم، راه ما كاينش بحال الانسان يشوف بعويناته. تما كتشوفي بعويناتك عاد كيبان كلشي على حقيقته وكلشي على طبيعته، راه التصوير ماشي هو الحقيقة. وهاد البلاصة هادي بالضبط العام اللي فات كنت مشيت انا ومالي الدار ليها ومشينا شوينا الحوت، راه كنت حطيت واحد الفيديو شوينا الحوت، وديك البلاصة بالضبط كانت ناشفة من الماء، وكي كانت بالماء وكي ولات في هاد السنوات الاخيرة ما بقاش فيها الماء كاع، نشفات. جينا بغينا نغسلو غا دوك الطباس وداكشي ما لقيناش الماء، ما كيدورش، تشربي ما تلقايش. وشوفوا ما شاء الله هاد العام فاش طاحت الشتا مزيان وفاش كلشي ولا كلشي لبلاصتو، كاع الماء رجع لبلاصتو. كاينه واحد العين الفوق كلها ما تبارك الله ما شاء الله. وهاد البلاصة هادي كانت ناشفة، شوفوا تبارك الله الماء كيهبط معاها والربيع، وغزاله غزاله كتحمق هاد البلاصة هادي. كترتاحي نفسيا وكترتاحي في عقليتك. وكاينين البلايص كدايرين لك الكراسة فين تجلسي، بغيتي تجلسي في الكراسة، بغيتي تفرشي غير في الارض في ال gazon، يعني مهتمين بهاد البلاصة فوق القياس، مهتمين بها بزاف بزاف. ايوا صافي، المهم تسالينا درنا، داز واحد النهار اللي غزال زوين والله العظيم ما كاينش بحال الطبيعة. تسالينا كاملين ومالين الدار، خرجنا، دينا بنت اختي لعبات في الالعاب، شبعات لعبتها هي، ما بغيتش نصورها لكم، درت لها les vidéos ولكن هي ما يمكنش تبان. حتى شبعنا عاوتاني دوران والشمس ولينا جلسنا عاود نديرو كاسكروط. هنا البنات راه ما جايبينش زعما المواعن بزاف، راكو عارفين حنا جايين غير على رجلينا، هازين كلشي في الصيكان، جبنا غا كل حاجة، جبنا الكيسان طبسيل واحد، راه حنا قضينا غير باش ما كان الزيتون وداكشي. المهم حطينا فاش ما كان، ما حيت راه صعيب باش انت تكونوا غاديين خارجين واحد الطريق اللي بعيدة وتبقاي هازه تقل بزاف. اللي عنده طوموبيلتو راه كيجي حتى لهاد البلاصة بالضبط وكيخلي طوموبيلتو حداه تمايا، وكتهزي وكتمشي تختاري البلاصة اللي بغيتي وتجلسي فيها. وهذه هي الضايه ما شاء الله. العام اللي فات كي كانت هاد الضايه كانت خاوية خاوية، شتي ديك الحجرة اللي في وسطها كانت كتبان من قاعها حتى الفوق، كلها من التحت حتى الفوق كتبان ديك الحجرة. وشوفوا ما شاء الله دابا كيفاش ولا الماء، ولا عرفتي الماء واصلها حتى للحد، وكيعوموا فيها الدراري ويعوموا فيها البنات، لقينا كلشي كيعوم تبارك الله. مع كانت الحرارة كلشي الدراري كيعوموا فيها، وضايا اللي نقية نقاوها مزيان وزوينه مع طاحت الشتا، كتحمق. وهذه عاوتاني بلاصة اخرى بوحديتها بعيدة على الضايه، هذه جريدة بوحديتها دايرين لها الديكورات عاوتاني بوحدها. المهم كنوصف لكم حاجة بحاجة. هاد البلاصة من بعد ما درنا كاسكروط وسالينا، عاد رجعنا بحالاتنا من ديك الضايه ودزنا على هاد الجريدة هادي، عاود درنا فيها وتسارينا فيها، درنا فيها تصويرات، ايوا وتمشينا. ايوا اختي اش غادي نقول لك، راه ما كاينش بحال هاد البلايص، انا هما اللي كيحمقوني وكيريحوا لي نفسيتي. هذه بنت اختي راها غاده معايا، هما مالين الدار راهم سابقين وهي جالسة، انا كنصور وهي غاده معايا، راهم مشاو مالين الدار سابقيني وانا تابعاهم. وهنايا في هاد الكراسة كيجيبوا الناس كاسكروط ديالهم، قهوة، اتاي، اي حاجة جبتيها كتجلسي والطبيله في الوسط وكتمتعي انت ووليدات كيلعبوا حداك، كتاكلي كتشربي كتشوفي. المهم الطبيعة حداك، كلشي حداك، الماء دايز حداك من اي جهة درتي كتلقاي الماء دايز حداك. انا عجباني هاد البلاصة ما نكذبش عليكم، كنصح بها اي واحد جا لهنايا يمشي لهاد البلاصة. هاد البلاصة زوينة زوينة ما تلقايش بحالها نهائيا. ايوا تبعوا معايا la vidéo غادي تشوفوها البنات. غتشوفوا المناظر كتحمق، مازال ما يتشاف. واختصرت لكم، حطيت لكم غير شي حاجة وما حطيت لكمش كلشي حيت ما يمكنش، غادي يجي la vidéo غادي يجيني طويل بزاف. اختصرت لكم شوية شوية. وهذه عاوتاني بلاصة اخرى بوحديتها، كتطلعي ليها في الدروج عاوتاني بوحديتها. هذه فاش كتطلعي ليها راه كتشدي المدينة كاملة. شتي المدينة دابا، الناس اللي عارفين هاد البلاصة راه كيبان لك بوفكران، كيبان لك كلشي، كتشدي المدينة كاملة وكتشدي حتى ديك المدينة اللي قريبه لها كتشديها معاها. جاية في الطلعة بزاف ودايرين لهم ديك البلاصة كيلعبوا فيها الدراري كره، والورد تبارك الله وما شاء الله. المهم واخا نعيا ما نوصف لكم ما غاديش نكمل وما غاديش نسالي. كنصحكم بها، زوينة غزاله. نتمنى هاد la vidéo يعجبكم البنات، وما تنساونيش من les likes البنات. وشكرا للبنات اللي راهم يعني كيتابعوني وما كيبخلوش عليا ب les likes ديالهم، وكاينين البنيتات اللي كيديروا ليا les commentaires زوينين بحالهم. شكرا لكم بزاف. وهذا هو الفيديو ديالي، نتمنى يعجبكم. شاركت معكم بعض اللقطات من الخرجه ديالنا، داكشي اللي كندوزو كنشاركو معكم، كنشارك معكم الحاجة الزوينة. اما الحاجة الخايبة ما كنشاركهاش معكم نهائيا. الحاجة الخايبة ما كنبغيوهاش، خليها بوحديتها. كنشارك معكم الحاجات الزوينين، وكنتمنى يعجبكم هادشي هذا وهذا الشيء اللي كاين. وهنايا راني طلعت نضرب واحد الدورة واختي كتصورني. هنايا كانت بالضبط حرارة، كانت واحد الحرارة واحد الحرارة، وكانت الضيا باقا خاوية، كاينين الناس غير شوية شوية، المهم ماشي بزاف، قلالين. ومشينا دينا بنت اختي لعبات شبعات الالعاب. وهنايا من بعد ما تغدينا وكملنا، كل واحد جالس يرتاح، كل واحد فين جالس. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا، وشكرا لكم.